بسم الله الرحمن الرحيم على روح المرحوم كرار نوشي. بيوم الجمعة الفائت طلعنا من شارع المتنبي، انا بوحدي طبيت بالرشيد، وصلت الى مدخل مسرح النجاح، وكان الباب مغلق، وشفت مشاهده يعني شعر الراس يوقف من وراها، انه ذول اللي يريد يتعدون بكرار من هم السيطرة الموجودة بالبداية شارع الرشيد من جهة مسرح النجاح القريبة على الباب الشرقي شارع الخيام. لقيت مجموعة من الشباب اهل السيطرة اللي يتعدون على كرار، يريد مثل يتقدمون عليه، بس تباطؤوا لما شافوني انا فتت واجتازيتهم، بس ما سويت اي فعل ولا سلمت على كرار، وانا اعرف الكرار. ليش قلت اراقب عن بعد، اذا صار شيء اخبر جهات امنية نظيفة موجودة بالدولة يلزمون الجنات. بس لاحظت انه كرار دخل بمسرح النجاح شوية، يعني خطوتين وبعدين طلع. الشيء اللي صار براي انا ما ادري شنو، بس اكيد مؤكد انه ذولا وصلوا مرحلة انه يشيلوه. هاي منو السيطرة الموجودة المدخل شارع الرشيد من جهة باب الشرقي شارع الخيام، فاكيد هم ذولا شالوا. اي هم ذولا يعني.